اهلا وسهلا بكم معنا في عدد جديد من برنامج هذه حياتي. هذه حياتي تستضيف لكم اليوم المبدع عماد شراير. اهلا وسهلا بك عماد. بارك الله فيك. وكذلك الفنان الشاب والموهوب مراد مجرد، اهلا وسهلا بك. يعطيك الصحة على الدعوة هذيك. ومعنا كذلك حنيش طلال، اهلا وسهلا بك حنيش. هو صديقك هذا مراد؟ صديق تاعي مدة طويلة. مدة طويلة. احنا ماذا بينا الجمهور هذه حياتي يعرف بدايتك ولو باختصار. البداية تاعي كانت كما نقولوا احنا البداية الاحترافية كانت في 2007، هي بدخولي للمعهد تاع برج الكيفان. في 2007 كانت أول مسرحية درناها في المعهد هذاك، ومع الأستاذة نوارة إدامي والأستاذ محمد عباس إسلام. وبعد بدي وثاني في هذاك العام تاع 2007 ثاني كانت لي أول مشاركة سينمائية مع المخرج بشير درايس. نقول أول مرة وقفت قدام الكاميرا مع المرحوم سيد علي كويرات، يعني كان عندي شرف كبير أني مثلت معاهم. ومن ثم بديت. هي الحاجة اللي شدت بزاف الجمهور كاين تاع اللي مثلت في مسلسل تاع دار البهجة، مثلت فيها بائع تاع السردين كذا مع بيونا، وكان يعني هذاك العمل اللي attira الناس بزاف وشفات عليه بزاف. نعاود نولي لعماد. عماد، انت واش الفرق بين العاب الخفة تاع الكبار وبين تاع الصغار؟ est-ce que كاين فرق ولا ما كاينش فرق؟ كاين فرق بطبيعة الحال. هي العاب الخفة تاع الاطفال نعتمد، انا نعتمد على يعني كل لعبه ندير لها حكاية. هذه بالنسبة للاطفال. مثلا نلعب معاهم هما نستعمل الالوان بزاف في الالعاب تاعي parce que يحبوا الالوان هما، نستعمل لهم ماشي ما نطلعش ال niveau بزاف في الخدعه الفكرية، نحطها غير ثم برك بخدعه. احنا مادام رانا معاك تقدر دير لنا لعبه للمشاهدين تاعنا ان شاء الله. بس نديرها لك فيما يخص الاطفال باش نبين في الكلام تاع اللي بينتو، نبين كيفاش نعامل الطفل انا ممكن في اللعبة تاعي، كيفاش اللعبة تكون جافة، كيفاش نعطيها الروح انا بالعاب الخفة وبالقصه. راح نعطيك مثال، تبع معايا مليح. حتى مراد زميلي يخدم ثاني الاطفال، يخدم طرف وحكواتي وتلاقينا من قبل. تبع معايا مليح. عندنا كاس كبير، كاس صغير، كاس. عندنا هذا الحليب هنا. انا واحد النهار كنت رايح للدار، تلاقيت تما قالت لي وليدي روح تشرب الحليب. شبعت الفرحة، رحت باش نشرب الحليب، عطاتني كاس صغير. قلت لها لا لا ما نشربش انا، وزعفت وغضبت. قالت لي لا لا يا وليدي القناعة كنز لا يفنى. قلت لها لا هذا ما يكفينيش. قالت لي بصح كنت تكون قانوع يا وليدي يكفيك لاش انت وخوك. ومن بعد قالت لي كون تزيد تكون قانوع مليح وتحط ربي في قلبك يكفيك لاش انت وزوج خاوتك. وكنت تكون قانوع يقدروا يشربوا معاك حتى الجيران. بصح يا وليدي انا نوصيك لو كان ما تكونش قانوع خلاص ما يكفيكش même تكون وحدك. سما انت يستحقوك في سياسة التقشف اللي هم يديروا فيها. voilà الدولة تسحقك يعيطوا لك. القناعة كنز. فهمتني توفيق شغل كيفاش نخدم بهذه الطريقة تربوية وهادفه وتوصل. الله يبارك، يعطيك الصحة عماد خويا. هو يتعامل مع الاطفال وانت تتعامل مع الاطفال، على بالنا لعبه تاع كبار. توفيق خويا انا درت البحث في علم النفس، حبيت انا نشوف علم النفس، دخلت في هذا المجال درست فيه شوية واكتشفت لعبه راح نمدها لكم حصريا لحصه هذه حياتي. هي لعبه بسيطة جدا راح نجربها ممكن مع والله مع مراد صاحبي، نجربها معاه، ممكن تصلح ممكن ما تصلحش، هي فيها زوج احتمالات. يعني انا راح نحاول نجربها مع صديقي وحنا رانا لهنا رانا في بين بعضنا، الا ما صلحتش normal. هذه اللعبة راح نجربها في مراد خويا. واش تحولني كاش حاجة؟ لا لا كان نجحت راح نحاولك نعاود نرجعك ما تخافش. هي ما كان والو، هي احنا على بالك نحاولوا ندرسوا الشخصية تاع الانسان، نحاولوا خويا توفيق ندرس الشخصية. انا كي كنتوا نتوما تحكيوا انا كنت ندرس له في الشخصية صاحبي مراد، حبيت برك ن vérifier يدك. بونجر عليك هكذا مراد، يدك طويلة شوية، على بالك بلي نقدر نطول يدي انا مراد. شوف ركز مع يدي لهنا مليح، شوف يدي قد بعضهم يا اخي. ها شوف انا نقولها غير طوالي طوالي طوالي. ها même لو كنقولها زيدي طوالي زيدي طوالي زيد طوال، بصح انا غير نصفق هكذا يرجعوا قد بعضها normal. طوالي donc مراد انا راح نحاول نشوف ن vérifier كذا على يديك. طول لي يديك مراد، دوك تحاول تركز معايا هنا مراد خويا. انت دوك soulagé، استراح استراح، soulagé soulagé، ما دير والو، ركز معايا برك. انا دوك راني نحاول نشوفك واش نمت البارح، دوك نقدر ممكن نقول لك واش نمت البارح. C'est bien. Ça y est، راقد برك دابا قسم. هاي كما تشوف. قصة مراد، ما تهدرش اسمه كاع. صح، ما تهدرش اسمه. دوك الفاطمة، دوك الفاطمة. دوك على بالك هيا l'équipe. تبعنا وما تهدر والو. حنايا مسؤول. ما تهضروش. راح نجربو نديرو له القارص في فمو، تلقوه ما يفطن ما يتحرك ما والو، ما يتحرك ما يتزعزع. هاي برك يا صاحبي، رفد هذه باش نكونفيرميو. احسب حتى 20 ونوض، احسب حتى 20 ونوض. نعاود نخرج ليها، نخرج نوض ما نوضش، اقسم بالله. 20. احسب حتى 10 ونوض، احسب حتى 10 ونوض. عماد، عماد، وراني هنايا. عماد، التوفيق، شكون جابني هنايا؟ عماد، عماد وراك، خلينا من اللعبة اللي تاع التمسخير. هيا شكون اللي جابني هنا؟ هاي عماد، خلينا والله ما لعبة هذيك، قاعد تجيبني تمسخر بيا انت بالدار هذا. عماد، طلال يا مراد، مراد، هيا خلينا بالتمسخير تاعك. روح روح يا راجل يا مراد، والله غير عيب عليك، والله غير عيب عليك، اسمح لي. رقد بوك، لا رقد خاطيها. روح مراد، روح. والله اسمح لي، والله والله محكوم. caméra cachée مراد، اقسم. caméra cachée تمسخر بيا تجيبني. مراد، مراد، خلي ماشي هاك، ماشي هاك. مراد خويا. ريح مع خوك. وش بيه؟ خلاص خليه طفي. خلاص خليه يهضر مع التوفيق. reposer شوية. ماشي هكذا ماشي هكذا. صاحبك وين راح؟ سمح فيك ولا لا سمح فيك؟ كيف تسمح في صاحبك؟ لا هو ما فهم. تخلاش ما تخلاش. شوف كنت في استوديو. نلقى روحي انا في وسط. الله. مراد تبغيني انت يا جي؟ حاولي ديرها لك. نحبك مراد خويا. كي ما تكونش معايا، اسمع، كي ما تكونش معايا في رمضان هذا شكون يكون معايا؟ اسمع الشابة كاع خلينا مني وصاحبك. رمضان بصح ماشي بوكله، تنوض لي بوكله. صاحبي صاحبي والله jamais صرات لي هذه. مش عارف كيف واش درت. اسمح لي والله يعني واحد الراحة مانيش عارف واش. ما تخلع مراد. يا خويا. استراحة.